يقول السائل: هل يقع طلاق من حلف بالطلاق وهو كاذب؟ نعم، طلاق إذا تلفظ به وقع، سواء كان جادا أو هازلا، مازحا أو غير مازح، لقوله صلى الله عليه وسلم: ثلاث جدهن هزلهن جد وجدهن جد، الطلاق والنكاح والرجعة. طلاق ما فيه لعب ولا فيه مزح، إذا طلق تطلق زوجته ولو كان مازحا. نعم.